السلام عليكم الخوت، كيف نتوما؟ لاباس بخير؟ كلشي مزيان؟ احوالكم مزيانه؟ كلشي هو هذاك. ايوا نطلبوا الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نجيب لكم واحد القطيعه ارضيه، ها هي فيها 120 متر او شتم، منطقه البحر والطبيعه كما كتشوفوا معنا. البحر قبالتكم، هذه الطريق اللي ديالها، وعندنا الطريق اخرى عاود كتهود من الاتجاه الاخر. كما ذكرتكم مساحه 120 متر وفي بنيه فيها لساس، يعني مبنيه باللساس هذيك باش تعرفوا شنو كاين. اللساس ديالها مبني مريقل. القطعه هي هذه، ها هي حدانا. المساحه 120 متر والثمن 18 مليون. 18 وكاين مفاهمه. ها انتم شوفوا على موقع. ها انتم شوفوا على بحوره كيبانوا من هنا، جميع البحورات تقريبا كيبانوا من هنايا. وهي هذه، عندها جوج فرشاطات، الطريق هذه والطريق هي هذا، شفتوها؟ هي هذه بالضبط. هذا اللساس ديالها، ها الاطلاله ديالها على البحر. هانتوما ها البحر هنايا. القطعه هي هذه باللساس ديالها، مطمور بالسلك بكلشي، بالحديد ديالها بكلشي. هذه الهابطه عندها هنايا، وعندها عاود الطريق هنايا. هي نتوما كتشوفوا هذه الطريق كتهود هيدا نيشان وكتمشي للطريق الرئيسيه. المساحه كما قلت لكم 120 متر، الثمن 18 مليون. ها هي القدرون وصل حتى ليله وقريبه، على رجلك 5 دقائق للبحر، يعني ما كاينش شي مسافه كبيره منها البحر. هنا دبني غير السفلي، غيبان لك البحر كامل. ها انت دابا انا واقف غير هنا وكيبان البحر. ها انتم شوفوا لا اطلاله عندها. ايوا اللي بغى ان شاء الله يتصل ويجي نعي المكان ويشوف بعينه. يعني هذه كتسهل عليك، كتسهل في البناء، كتخرج غير الرخصه وكتزيد تطلع هنايا. بغيتي تعمل هنا الكراج، بغيتي تعمل الدخله الدويره بني هنايا، يعني كيبقى الاختيار ديالك. هي قطيعه جات في الشوكه. الفرشاده الاولى، الفرشاده الثانيه كبيره، وهي خارجه حتى لهنا، حتى لهاد الشجره هذه. وحده السكان نتوما كتشوفوا كلشي باني هنايا الحمد لله، يعني بلاصه مسموحه للبناء، كلشي باني هنايا. اما هنا الا بنيتي السفلي والفوقي راه غيبانوا لك البحور هاد التطوان كاملين، ماشي الا هذا بحر اوشتم. والصراحه البحر اوشتم نقي ومزيون. وانتم شفتوا الدخله ديالو في الفيديوهات الاخرين، عنده الدخله للقدرون بالديوان ديالو بكلشي، واصله حتى البحر. هانتوما ها البحر، هانتوما شوفوا البحر لا اطلاله عنده. يعني الصراحه قطيعه ممتازه، و18 مليون، وكاين ان شاء الله المفاهمه، واللي بغاها يجي ان شاء الله ونتفاهموا مع مولاها، ما كاين حتى مشكل. النمره هي عندكم. ايوا ما تنساوش ديروا اللي شاف هذا الفيديو دير ابوني للقناه ويدير جيم. واي واحد عنده شي عقار في تطوان في اي بلاصه يتصل بينا ويعطينا الوثائق ديالو شنو عنده المسائل. ايوا حنا نخدموا ان شاء الله عليه. والله لا يحشمنا هادشي اللي نقولوا. يلا الخوت، كنشكركم بزاف ومع السلامه، والله يجازيكم بالخير.